السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والنهاردة هعمل معاكم اول اكلة ليا في القناة، يا رب تعجبكم. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنبدأ خطوتنا الاولانية. مقطعين بطاطس، مقطعين طماطم، مقطعين فلفل، ومقطعين بصل. هنضيف على البصل والطماطم والفلفل وهنضيف البطاطس ونقلبهم كويس مع بعض. وهننزل عليهم بايه بقى؟ هننزل عليهم بالسجق. هقلبهم كويس وارجع لكم تاني. وبعد ما قلبتها حطيتها على البوتاجاز. ما بتتقلبش كتير على النار. حطيت شويه ملح بس، لان السجق كده كده فيه التوابل بتاعته. حطيت شويه ملح عشان الخضار والبطاطس والبصل. ما بتتقلبش كتير. بصوا حبايبي، هي ما بتتقلبش كتير عشان الخضار اللي فيها ما يتهريش. واغطي عليها وبعد ما تخلص وتستوي هوريها لكم. بصوا حبايبي، هنفتح عليها عشان تشوفوا المرحله دي في التسويه. انا ما حطيتش ولا زيت ولا سمنه ولا اي حاجه خالص، لان السجق نفسه فيه نسبه دهون عاليه، فبتنزل كده كده في الاكل. علشان كده انا ما حطيتش اي دهون فيها. ونشوفها بقى في الاخر في التقديم. جربوها هتعجبكم، ريحتها فظيعه. وبألف هنا وشفا عليكم. نشوفها في التقديم. في المرحله دي يا حبايبي هي خلاص قربت تخش على السوا. اللي حابب يضيف لها صلصه او بيحبها لونها فاتح كده زي ما انتوا بتحبوا. انا هحط بس معلقه واحده صلصه عشان مش عايزينها فاتحه، عايزينها اغمق شويه. هقلبها وارجع لكم. بعد ما قلبتها يا حبايبي، هي تقليبه واحده بسيطه خفيفه قوي، دقيقتين بالظبط، ونقفل عليها ونقدمها مع بعض. وفي النهايه ده طبقنا النهارده. ممكن تاكليه بقى مع رز، مع عيش. احنا عامه بنحبه بالعيش. جربوها هتعجبكم. وبألف هنا وشفا عليكم. سلام عليكم.